والله نشكي بكم، نشكي بكم، بينا بكم، اشكي. هاي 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 يسموك يبو مصطفى، يسموك خضرة. كيفاه؟ خضرة خضرة عمرك عشمان بها ولا خضرة؟ وانت ابو شاشيه كسموك؟ سموني شيرين عبد الحليم، ما يسموها سلمانة، ولا يسموها سلماني، نسكن في الزلانطة. وانت الحاج سمك سمبوك سموك وين تسكن؟ حسين محمد. بويا سموه مقلش، وسموها حدوش. نسكن في ليستو، نسكنو في عمارة وحدة. راك تشوف هاد الناس هادو ابن عمي والله العظيم لا وحدهم، غير هاد الجواري اللي وحدهم. هاد ابن عمي انا نصلح وهما يلوسوا، وانا نسيق وهما طالعين هاودين. ما كاش منها هادي، علاه تزيد علينا، علاه تزيد علينا. اخويا كتطلع، شوف كيف انا هزتني، شوف شوف هذا صغير يضرب، ها تضرب ولدك، تضرب ولدك، هذا شنو هذا؟ انا ضربتها وانت ضربتها، هذيك انت اللي تربح بيزا هنا وانت ما خايف رايح مورا تتاثرنا. صلى على النبي يا جماعة، صلى عليه وسلم. راكم جوارين وتفاهموا بيناتكم، قدامنا يجي شاب. والو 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 والو، نقول نقله يخلص، نقله يباصي، جينا هنا يباصي، باغي يخلص لنا الدم نتاع خويا تاع مورا تاعنا. والو نبغي ربي يخلصوا عينيا تشوف. عيد سباركم باغيين تخلطوها، باغي يخلطوها خلط كاع وهذا هو المطبخ. والله انا رضيت 15 سنة، انا شوف انا راه طالع شوف. اهلا يا سعد، اهلا اهلا اهلا. كاشي بدر، تفضل. شكون هذا سي محمد؟ هذا الشاب. حوزي باصي، حوزي باصي، حوزي باصي. انا نلعب بالشباب، نلعب بالشباب يقول اسمعنا، انا الطب اسمع خويا، الله يسمع منك، الله يسمع فيك. هذا جارنا، هذا وخونا. والله الا احنا خوتي، انا الشيباني خويا. عامل خويا مصيبتي معاك خويا. انا سنخرجوا دروك نصلح. زكاك علينا بزاف، تبغي انت خلطوها. عاود انتم بغيتوا تخلطوها وتكبروها. ها شوفوا وصلتكم دروك. صافي بك شوية نفسهم، انا ما عنديش. ريحوا. شكون اللي فيكم ضرب حاتم؟ شكون اللي فيكم ضرب حاتم؟ حبيت تكون ضرب حاتم، انت ضربتها، انا ضربتها. نوض، ما نعرفش نضرب. ريح نوض، ريح. انت هو راس السباط اللي ضربتها، هو ضربها راس السباط. تسكنوا في ريستو. شوف راح اسمح لكم، وانا ما عندي ما ندير لكم دروك. كاينه حاجة واحدة ديوها من حتى ليستو، كل شجرة اللي تلقاوها تضربوا لها رقصه، وراني من وراكم. واحد منكم يبوجي كيما compris. برا برا، خرج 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 خرج. الشباك. ايوا ذاك روح وتفرج فيهم، ها وسمع شوية هيا تربح. مساء الخير عليكم.